الحلقة الثالثة. طيب، كده برضو في وصف جميل في تارين اوغوجي سيمباتا نچمالي تويمون افدا تشغونيو جنباتا. كرا كنتو تنكيدة كيزي الفقر الوقت داك ما يا دبلاني يا اسي كوني كنامونن. ففي مناسبة تقريبا في شمال الحلة إيزي كنتو كنكيدة فانت مكريل هيلا بوتيتانغو دانرجتشا، يعني هيلا غو بوتيتانغو دانداري بوتيتانغو تول أو جيل بوتيتانغو دانرجتشا سابكي. أنا قلت شمال الحلة لأنه سابكي ساب بيكون أقصى حلة في القرية أو في المدينة. سابي كان كالونكيلي كوني كان أورونكيلي سابكي فدسان أبريكا كرموكي أبر، يعني الفرد من النخلة، يعني النخلة كوتش فنتو التالي أبريكا كرموكل أبريكا كرموكي فدسة هي لابو قرقة داريني. بينما كانوا يتسامرون وماشيين يعني للحلة هناك للمناسبة. سابكي فدسان كر أبريكا مكودن شاما تربة أمني بديه إنه بيقدر يحش التمر تكون در مكالي الدل هنجرو داهني هنجروي التريب مكادني كان يعني خاص للمكاد، كان من موسم لموسم ولا قشي كان غورن كنامونا جيتا ولا ويكا كنامنا فنتي مكارينا منو كان منجل سبيشال فور، يعني كان خاص لحصاد التمر بس. فنتي مكاري هنجرو الدل هنجرو ده فيني ارتي كايا كاجنتان وبري فكلو السكو طا وقع من اعلى النخلة وهو حاضن الصبيطة هنجرو داني ارض الكر ندون. هنا المنظر الجميل انه هيلا يعني اجهرت بحبها لإيزيب اللي كان متخبي يعني او كان مجبورين يخبوه. ان هيلا إيزب الندس إن بنيو هيلا كلا يجي إيزب كوتشيل دكو اول من اتلقت جنب إيزب اللي وقع من اعلى النخلة هي هيلا. ده بيعني انه حبها الشديد لولد عمها او لحبيبها او لإيزب. هيلا كلا يجي كلا يجي يعني وبيال ويجنن كلا يعني كوساي جمردون حاجة زي كده يعني عربي لغنا من غير ممونة، لكن كلا جاي معبر جدا في النوبين ولسنا مجبورين انه نشرح بالعربي عشان ما نحور اغانينا للعربي او يفهموه بالعربي. إن كلا جاي انا بتعمد انه ما افتش بالعربي. هي لك اللي جاي. المهم هي اتألمت وجرت واتلقت اول واحدة جنب ايزب اللي وقع وبيتوجع في الارض بعد ما طاح من اعلى النخلة وهو حاضن الصبيطة والهنجرو اللي هو المنجل الكبير ده. هي لك اللي جاي انتان ايزب كوتشيلل دكون انجيويغا كركدي جما مكسفن تغور دكو. خلاص اتلموا كل اللي كان ماشيين، جو اتلموا والنسوان بيكوركن وبيبيبيان عربي له فنسوا الحصاد وبقوا منتبهين لانه يجب كورجال جنو فمنغاوي فالجلو بصير كا. المهم خشوا في حكاية انه يجب لازم يسعف واولهن هيلا. طيب همنغاوي ما في معالج الوقت داك غير البصير اللي هو كورجا فيكا كوجين كانولين انجيويغا كوركدي جما مكسفن تغور دكون تروجيني زبجر مسمار رجاي ككون. هنا في وصف جميل جدا وفي هارموني جميل جدا جدا حيجي تروجيني زبا جرى مسمار رجاي ككون. البصير ما كان عنده غير العلاج بالكي اللي هو مسمار رجو كورجا في نجاركا كان بيكوي، والنبي عليه الصلاة والسلام برضه وصى بالكي يعني، فكان الكسر بيجبر عن طريق الكي اللي هو إي سخينوسا جوجرا كروسا مسمار رجو جوجا تشيكسا في موضع الكسر. فكان حار جدا الكلام ده، كان مؤلم جدا جدا، كان يمكن كان مؤلم أكثر من الكسر نفسه إنه يكوك ده. تروجين إيزي بجرة مسمار رجاي ككون مسمار رجل لكن ما كون. أيوة هنا بقى الحتة بتاعت الغرامة الشديد المخفي جبرا بيظهر. مسمار نيج لكن ما كون هيلا جل أي مكو. قلبه يعني قلبه رفة، ويعني شوف هو انجرناد ده فين تاني كورجيا فين تاني، وبينما هو يتألم برضه هيلا بالتنا توفلامون وهي جنبه بجانبه يعني هيلا جلو نايم كون كويس. يعني قلبه تألم حينما تخيل هيلا أو تذكر هيلا وكده. فهنا بيوصف تاني إنه هيلا اتألمت كيف، فبيقول هيلا اللي نلوت تنشو. أنا بقول لكم عشان كده بقول لكم يعني دي أم الملاحم. فيها كل اي حاجة تتخيلها، الجبر، الاضطهاد، الحب، الممنوع، المباح، الشلاليات، تنقيب الذهب، الزراعة، الأسكالي، أي حاجة. هي لنا لو تنشو مان أشريم اوير ورجو أقريتا نجل دكو. وصف يعني أنا كعبد المجيد أقصر قامة بكثير إنه أنا أشرح الوصف ده. يعني الكلام ده لو سمعتوه من الهرم كان أفضل، لأنه أنا مهما قلت حكون مقصر. يعني ده بيدل على حب شديد جدا جدا وألم شديد جدا جدا اللي خش فيه إيزب والهيلا اسكا من جاء آدم ريف فكل أونيد ميني ما قادرة تتألم جهرا لأنه ده ممنوع، وفي مخطط اصلا بيمنع ده، انه المجرم اللي اسمه القرطي ده مانع الكلام ده، وفي شلاليات وفي من حينقلوا الكلام ده، مشكلة ده خالص. فحصلون ان ترون اوني كان اني كرم دو نيرين كنامو هي اللي نلو تنشو كانت بتهجد، يعني بتساهر الليل بالكسر بتاع حبيبة ده. هي اللي نلو تنشو مانيا شريم اوير ورجو اقري تاني قل دكو. برضو بهناك ينين قبله برضو كان وصف الحب اللي كان عميق جدا جدا ومخفي جدا جدا. لما إيزب كيا كرا دوران سيمبات إيزب كيا ملينا كرا قرتي نسكاليل تودو زي ما أي واحد بيجي يزرع مع القرتي كتربال كان جاء بعد ما كبر قرتي نسكاليل تودون همبورينيكا همبوري. انتوا بتقولوا همبوري، يعني ناس السكوت بالذات العبري صاي كويكا الحتات دي عمارة بيقولوا هبوري، احنا في المحس بنقول همبوري، لكن هو هبوري هو الصح. Falli.